يا حبيبتي، مزيكا اخويا جاي لي النهارده وزمانه على وصول. احنا داخلين في سكه بقى شمال صح؟ ما نجوان قاعده بلبس مش محترم بصراحه، فاكيد مزيكا هيعمل معاه حاجات مش محترمه. هو يكون لابسه شبه حاجه شفافه ولا؟ يا زين لابسه ايه ده قلق. لا يا حبيبي، ده انا لابسه لبس محترم خالص، ولابسه بص جلابيه واسعه خالص. ما انت بقى مقرفه، شكلك مقرف اصلا والله. يا ريت تقومي تلبسي والله عشان نكمل فيديو. حاطه الطرحه على راسي، مفيش حاجه باينه مني خالص. ما هو شكله جه اهو، مفتاحين. ايوه. احنا بس نفهم واحده واحده كده اللي هو ايه. اخوه بيخون، في خيانه من اخ لاخوه، ومرات اخ مش متربيه، في زفت. ليه بتمثلوا الخيانه؟ ليه بتمثلوا قله الادب دي؟ ليه بتطلعوا العادات اللي زي الخرا ده على السوشيال ميديا؟ مزيكا. ازيك عامل ايه؟ لحظه، يعمى اخوك شكله شمال بقى. انت مع اخوك وانت اللي مربيه، مش عارف اخلاقه. طب مراتك اللي متحبب مش عارف اخلاقها. انا 100 مره قلت لك ايه؟ قلت لك انت مرات اخويا، استحاله ان انا ابص لك. فلم من نفسك من اللي انت فيه دوت ولم الدور احسن. اما ده كله اخوه قاعد على الكنبه اللي جنبه مع ضحاتي ليه بتحببوا؟ يعني ليه بتجيبوا الحاجات دي؟ ليه توصلوا الناس اللي بره حتى او الغرب ان احنا عندنا في واحد بيخون اخوه، واحده بتخون جوز؟ ليه يا عالم؟ انتوا عايزين تسجنوا؟ انت وهي؟ يالا